قصيدة مئوية تحكي تغريبة الحضارم للكاتب ومستشار التدريب والتطوير الذاتي الأستاذ محمد بن علي بخريبة، الخبر، المملكة العربية السعودية، الحضرمي الأبي الهمام. إخراج ومونتاج أحمد باهرمز، جدة. إلقاء الأستاذ محمد بن علي بخريبة. الحضرمي الأبي الهمام. أهيم بحضرموت عشقا وشوقا، وأذكر تاريخا لها باعتزام، فذي دوعا قد هبتنا رجالا فحول التجارة وقوم عصام، وصحراؤها أنجبت باعتزاز شداد الشكيمة سيوف صرام، وصحراؤها أنجبت باعتزاز شداد الشكيمة سيوف صرام، وساحلها لا يقل عطاء فمنه مخرنا السفين القدام. فمن عبق التاريخ فحنا كزهر وورد بريح الخزام، فمنا المكارم وفينا التناغم، وتنبت فينا ثقات السهام، وتجمعنا في بهاء ومجد سمات الصحابة الحماة الكرام. فمن صاهر الحضرمي يفاخر، ومن ناسب الحضرمي لا يضام. سمرنا حميم، طربنا عفيف، ومن جالسنا أتاه انسجام، فمأكلنا في اقتدار هواري ينظمها شرقتين وزمع الفصام. وإن كان ثمار البحار منانا طبخنا السماك وطيب اللخام. فنحن جماعة نعيش سويا، ومن حاد عنا يصبه الجذام. بني موطني تملكون كنوزا لديكم وأنتم مآل الختام، فقد نبغت في الحضارم نساء وساد رجال وساس عظام. فمنهم وزير ومنهم جناب ومنهم تسامى فأمسى إمام، وليس غريب علينا وحتما إذا شئنا كنا بدون استدام. بني حضرم قوم صبر وحرب، فتحنا العراق وفرس بهرام، وسرنا بغرب وجنا وصنا لسوسة حتى لغال العجام. عمالقة في التحدي لدينا جل أمان الشعوب العظام. وعفوا فإني عليكم حنقت، أما حان أن تقبضوا بالخطام. إليك أتوق بلادي وإني بدونك نصل ولكن ثلام، فإن حان وقت أزورك حتما أقبل أرضك أزيد اللثام. وإني محب لأرض جدودي ولن يك في حبها أن ألام، فذي حضرموت عزيز علي وكل الحضارم بعيني كرام. هلموا بني جلدتي في انطلاق نلملم ما بالحضرمي من ركام، فيقبس في جانب السهل وقد يؤجج بالوادي قادحات المهام، ويظهر أسرار رمل الصحارى يفجر حقول غاز نفط وخام، ويخرج من بطن الجبال ثمين معادن تسهم بالبناء كالرخام. أتانا عدو بشوش صبوح بمطلعه شخوص الانفصام، تفاقم في مقلتيه شرارا أصاب هشيما تركها حطام. إذا نخر السوس نحور النوايا فلا يؤمن حمل
وما في الرحام. ألا أيها الحضرمي قم فأقدم، فقد أكل الذئب شياك الدسام. تفشت جهالة بزمن غريب، وعم انحدار وساد الصلام، وآلت رموز قوم ذل وفجر بأمر الجحافل تستبيح المقام. تطاول أنذال قوم قصار كفرعون أحمق شبيه البهام، وغابت عن الناس ما ألفت، وحل بها القات وكأس المدام. تفنن الدهر بضيم الحضارم، فنكئت جراحا وأبلت سقام. فمنذ بداية المهجر ضعنا، فلا من جديد ولا من خضام. وساد على الأديار جرذانها، وأرضخ الهامة مصاب جسام. وعمت صفات الجهالة فيها، نمى الفقر والجوع كنار ضرام. وأمسى التميز ليس قريبا، وغطى الشباب الرقاد نيام. تمادت سمات الهوانة فيهم، ومن هولها أن الفساد استقام. فهاجر عن حضرموت رجال ليسعون في البحر لرزق تمام. وطال انتظار وصال الهوام، فجاء مخاض وساد العوام. حجول البلاد تستباح تباعا، مجوس يحوم وأنتم جثام. وفي برهة قد تنامت قواه، وخدركم في ليال وهام. أليس هذا عليكم حرام؟ ألا يبرق فيكم شعور الملام؟ إلى حضرموت أنادي دويا، إلى بني أحقاف قوم زهام. إليكم رؤوس العيان رنونا، فأنتم ثمود قوم هود وسام. دعوا ذا التفتت، هيا لجمع، ذرونا نلملم شملنا ووئام. إلى المجد نسعى بجهد حثيث، نظل على نهج هذا المرام. ونبقى لنرقى كما عاش فينا رجال يشدهم حب النظام. نلبي نداء النبي ونمضي كما لبى نداه أبا العلاء فقام. دعونا نجندلهم في بسالة، ونسقطهم في دوي وارتطام. ومن لم يمت بالسيف منهم يقاد ضصابا لحتف اللغام. فمن زاد عن عرضه عبقري، ومن قتل الغزاة ليس ملام. ومن لم يدافع عن ترابه نذلا، وإن صار ثري قوي شكام. فلا يغرر المرء عز عظيم، وكثر المراعي وكبر الإكام. فإن الزمان غدور مذل، فيلبس حرا رخيص اللجام. ولا خير في سند من ظلوم، وشر الظلام ما تحتويه الأطام. فلا يستجاب دعاء لمرء أضاع بلاده بليد إثام. ولن ترتقي أمة قد تناست حقوق لها في أراض وجام. وكيف بأرض تنزل بها آي، وذكرت بها ذات العماد آرام. فدوتك يا حضرموت بعمري، فدوتك يا حضرموت بعمري، فدوتك يا حضرموت بعمري. بغيرك نفدي وعنك يصام. فما حضرموت ذات مكر وغدر، ولا أهلها من ذوي الانهزام. فلا عرف التاريخ فينا نجوس، وما لنا حظ في نوادي اللئام. ولا نجتهد أبدا في انكفاء، ولا يجرمننا شنآن أو خصام. فجل الحضارم تقاة عدول،
يحبون من لله صلى وصام. فنحن سناح بكل المعاني، وليس من طبعنا الالتهام، فنكرم ذاك ونعطي لهذا، ونبقى حياديين دون انتقام. وإن جد أمر وزاد احتداد بذلنا الجهود إلى الاحتكام. وهذه مناقب أهل المكارم، أسود الجزيرة ذوي الاهتمام. تمادى الطغاة بالدار حتى حواها خراب ورعب عتام. ودا الدهر كشر لنا عن نياب، ودارت بنا القاهرات الجهام. وكسرت الأمواج من عزمنا، وقدرت الأيام شرور المرام. تداعت قوانا وقام سوانا، وغطى البلاد سواد الظلام. وظن العداة بدون يقين بأن الحضارم رضوا بالمقام، فلن يعرضوا عن حياة الرخاء، ولن يقبلوا كيا بفصم حيام. ولكنهم قد تساموا وعادوا، فقالوا سلاما عليهم سلام. ظلمنا بليل فضعنا لدهر، وقد حان أن نستعيد الزمام. تساءلت دوما لما الحال هذا، لماذا التردي وأين الحشام؟ فليس التطرف فينا، ونحن نشرنا السماح ودين السلام. فلا نستبيح الدماء بتاتا، ونسعى إلى الحق دون لثام. على طبعنا قد بقينا دهورا، يزين أعمالنا مبدأ الاختتام. أنا حضرمي بنجد ولدت، وفي دمي سرى بها التحام. مصير جمعنا ولن يفرقونا، فحب السعودية نما بالعظام. وإن حق يوم دفاع علينا، سنعطي الرقاب إلى الاتخام. فدي الدار قد حمتنا سنينا، وآن الفداء للبيت الحرام. أنا حضرمي خصيم الدواعش، عدو الحواثة وجيش الخمام. ولن أرتضي للمجوس مقاما، سأرفض كل فكرهم باحتزام. ولن أعطي خمسا ولا عشر ذلك، لمبدأهم ليس عندي اهتضام. ستبقى أصولي محط اهتمامي، وإن هاجرت بعضها باكتظام. أنا حضرمي نقي السريرة، أصون خصال النفوس الشمام. تأسيت من سيد الناس دينا، تزودت بالعلم وإرث الأنام. فلا للتسلط نبغي سبيلا، ولا نترك أبدا دروب الخدام. فلله من له بسيبان عرقا، أو بكندة ومشقاص عرب شهام. حضارم نبقى، نعيش ونحيا، عن الغش ننأى وسقط الكلام. فلا زور نبغي ولا كذب فينا، ولا بنا نذل أو سقيط عدام. فنحن الحضارم بني أمهات، عفاف السمات لهن احترام. سيأتي زمان ويعرف قدري، أنا الحضرمي الأبي.